الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهذه المناظر الجميلة من قرية العماير رنيه في يوم 20/6/1434 هجرة 1434 هجرة. إعداد وتقديم دحيم الحماد. اللهم لك الحمد على نعمك الذي لا تعد ولا تحصى. اللهم لك الحمد على نعمة الغيث. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد بعد الرضا. بسم الله. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال عز وجل: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال عز وجل: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. سجلت هذه المادة في يوم 20/6/1434 هجرة. إعداد وتقديم دحيم الحماد، وطبع الكتاب والكتب الكنوسي. بقول الله عز وجل: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. هذه المادة في قرية العماير رنيه في يوم 20/6/1434 هجرة. إعداد وتقديم دحيم الحماد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا.